شنو قصتك مع البحر؟ قصة كانت عندي مع البحر، واحد القصة مرونة. كنت خدام في البحر ولا غير كتمشي تمتع في البحر ولا كيفاش؟ خدام في البحر، كان هبط لهذيك الربيعة خدام فيها مدة 16 عام. هذاك النهار واحد 16 عام هذه هي خدمتك. كتغطس. كنغطس. واخا قبل ما نوصلوا للغرق والمشاكل ديال البحر، كيفاش كتغطس؟ واش كتغطس زعما بوسائل مجهزه بداكشي ديال الاكسجين اللي كنعرفوا، ولا غير تجيو تتلاحوا؟ لا، داك الشيء العشوائي. العشوائي. واحد الموتور كنصنعوه بحدنا، كنديروا قرعه، نديروا شي واحد الكونفلور. شحال الغرق اللي كتدخلوا ليه؟ كاين 14 متر، كاين 12 متر. 14 متر الساعه اللطيف بالعشوائيه. هبطنا حتى ل 20 متر بالعشوائي. شويه كيدوز لك الا بقيتي من هذاك النهار كله خدام، ما خصكش تخدم، خصك تخدم ساعتين ولا جوج سوايع، خصك تخرج بحالك. حنا كنخدموا من الصباح حتى العشيه، كيوليو نيوفنا دايزين بالدم والودنين عندنا. ايوا دابا ديك وصلتوا داك واخا شحال الناس انت في المنطقه ديال سيدي عابد اقليم جديده، شحال ديال الناس اللي كياكلوا طرفه الخبز من ديك الربيعه اللي كتغطسوا عليها؟ نقول لك واحد كاين شي 3000 ديال البشر ولا 4000 هكاك ديال البشر. 3000 البشر كتغطس، و3000 البشر كيخرج لها الدم من نيفها ومن ودنيها والعشوائيه. كلشي مكرفس وكلشي عشوائي. كلشي مكرفس. وماتوا الدراري قدامنا في هذا الشيء ديال العشوائي. عاود لي على الناس اللي ماتوا في البحر. ماتوا شي 3 قدامنا غير في الربيعه. كيهبط واحد الغرق بزاف، كيطردقوا ليه الودنين ولا كتجيو ليه تطردق ليه شي حاجه لداخل كيموت. كيموت هو غاطس. ماتوا شي 3 انا حدايا شي مده شي عامين. انت من الاول قلتي العشوائيه، خدامين في العشوائيه. ولكن واش العمر السي عبد اللطيف زعما انا طرا لي داك المشكل شي عام ما بقيتش خدام، تفرغت على داك الشيء. ملي ولا يدوزوا ليا ودنيا بالدم ونيفي بالدم مابقاش باغي. واخا نرجعك السي عبد اللطيف لصاحبك اللي غرق في البحر. عاود لي الظروف وكيفاش حتى مات هذا الراجل. غرق قدامي هذاك النهار مسكين. هذاك النهار كحل عند الناس مساكن تما. معلوم غيكون كحل. خلى 2 وليدات وعند المراه حامله. هو دخل كان البحر هربان بزاف والبحر خايب. هذاك النهار حنا ما خدامينش. دخل باش يقلع داك بوزروق، هذاك المحار اللي كياكلوا باش يقلعوا. دخل واحد البلاصه جي واحد الموجه كبيره. ولكن صاحبك واش ما عارفش زعما، حيت دابا انت قلتي نتوما ما خدامينش والبحر خايب. ما كناش خدامين. هو ما عارفش هذا الشيء. لا عارفه. كتكون الماريه البحر هربان، واحد لاماريه كيهرب بزاف. كيهرب بزاف وكيعاود يعمر. فهمت؟ هذاك النهار دخل هو كيقلع هذاك بوزروق. واحد الحجره فيها هذاك بوزروق المحار كبير، ما كيقد يمشي ليها حتى واحد. هو زعم باش يمشي ليها، ولكن هذيك الحجره كيضرب عليها البحر، حيت البحر كيبغي العوامه والزعامه. كيبغي العوامه. كيكون زعما هو اللي تياكل البحر. هو ما كيعومش مزيان. ما كيعومش. ولابس الحوايج ولابس واحد البوط داك اللي كيمشي ليه على الحجر. ضربت واحد الموجه، هبط لواحد البلاصه فيها البروفوندور غارقه شويه. هبط كيشالي بيديه حتى واحد ما كيشوفو. انا كنشوف فيه ولكن ما عنديش شي حاجه باش غنمشي ليه. الا مشيت انا غنتكرفس، غيكرفسني البحر. لا كاين الحجر. حيت نتوما عارفين البحر شنو ساوي. عارفين الا مشيتي تعتقوا غتمشي معاه. الا مشيت نعتق غنمشي فيها انا. مشى هو داك الشيء على بيديه 2 خطرات 3 وهو يهبط. طاح البحر شي نهار شي يومين. طاح البحر. مشيت واخا قبل ما يطيح البحر وقبل هذا الراجل ما يلوحوا البحر، كي دايرين نتوما الصياده والغطاسه والدوار وداك المراه والولاد، المراه حامله، كيفاش درتوا بالترويعه ديال هذا الراجل اللي شفتوه قدامكم تيشالي بيديه؟ راه بنادم كاع. كيفاش نفسيتكم؟ هذاك النهار كلشي بنادم تخشع وكلشي تخلع وكلشي طلع لي الدم. كيقول لك مابقاش نخدم انا في هذا البحر. شي يومين ولا مسرح مزيان. عاد جاو عندي شي ناس قالوا لي دخل بالفلوكات قلب عليه، عندي ذاك الموتور ديال البرد وداك الاكسجين. دخلت هوت ديك البلاصه، الماء مخوض، ما كيتبان لي حتى حاجه. كنهبط في البلاصه فين غرق، كنقلب تحت لي روشي في دوك التقابي. غير كنديرها بيديا حاكل باش اللي لقيتو نطلعو. ما كيظهر ليا والو. ما لقيتوش باقي الان. دابا مفقود مسكين هو دابا. ما لاحوش البحر؟ لا مازال. مدة شي 10 شهور هادي. هادشي وقع دابا 10 شهور هادي. ما لاحوش البحر. لا والو. وانتم هادشي زعما في هذيك المنطقه ديال سيدي عابد وفي علاقتكم مع البحر زعما جاري به العمل هادشي؟ الناس كتدخل ما كترجعش الغار. بزاف الناس كيدخلوا كيتخربصوا ما كيرجعوش. وهذيك الربيعه اللي كنوضوا عليها وكنضربوا عليها تماره وكل شيء. كاين عندنا ثاني ضغط في الجهه ديال اللوبيات مستغليننا. دابا هاد الربيعه كتدي العمر ديال عباد الله. كتدي العمر. قلت لك راه العمر نيت، راه الناس عقبت في حالها ماشي. قلت لك مازال من الفوق مستغلينا. كاين اللوبيات اللي مستغلينا حنا بالثمن. هي كتعب واحد الثمن وحنا كياخذوا من عندنا بواحد الثمن وهما كيستغلوها. يعني التكرفيصه كلها والناس كتموت وفي نهايه المطاف ما مصورين والو. مصورين معاهم والو. واخا الله يعطيك الستر. يلا كتخدم عام في الشهر. عام
كله كتخدم شهر واحد. شهر واحد هو اللي كتروج فيه شهر شويه. كتضيف عليه داك السعر كله ديال العام. واخا هذا البحر اللي كياكل عباد الله، اللي كيدير العمر ديال عباد الله في المنطقه ديال سيدي عابد، واش حتى الناس المصطافي اللي كيجيو تما، الناس اللي كيجيو سياحه، واش حتى هما تعرضوا للغرق تمايا؟ ضاع واحد تعرض للغرق. انا دخلت فتشت عليه ولقيته. عاود لي القصه ديال هذا الواحد اللي ضاع. المراه مسكينه من الدار البيضاء جات مشات تما، خيمت في 2010 خيمت تمايا وضاع على الدري عنده شي 20 سنه. وشنو الظروف ديال الغرق ديالو؟ الظروف كان ما كاينش الوقايه، ما كاينش البروتيكسيون سيفيل، غياب كيكونوا هذوك الوقايه المدنيه. الوقايه المدنيه لا، ما كاينش الناس مسؤولين. كاين الناس مسؤولين وكاين داك الشيء ما كاينش مراقبه مزيان، ما كاين والو. كاين اللي داخل تحت باراسون، كاين اللي داخل الكندي ناعس، كاين اللي ما كاينش مراقبه. يعني كاين هذوك حنا ولاد البلاد اللي كنعاتقوا، حنا ولاد البلاد اللي كنعاتقوا الناس برانيين. هكذاك انتم بحكم الخدمه ديال الواجب ديالنا والزعامه ديال ديما البحر وكل شيء، كتجيب واحد براني كيجيبوه من الوقايه يخدم في بروتيكسيون سيفيل، مع البحر براني ما يعرفش، ما كيدخلش البحر براني. على البحر فيه البراني وفيه لا، هو براني ما يقدرش يعوم في البحر عندنا. يعني خصكم تكون، ولكن هانتوما ولاد البلاد وكياكلكم البحر وراه كنضاربوا معاه، ولكن البحر راه كيكون خايب بزاف ديك الساعه. باش كيدير لنا شي واحد براني كندخلوا حنا كنغامروا. شي تقول لي السي عبد اللطيف، هاد الناس اللي كتموت في البحر، هاد الناس اللي كتهبط على الربيعه، وهاد العشوائيه، وهاد الناس اللي كيطرطقوا لهم ودنيهم في البحر والدم تيسيل منهم، واش هادشي ما خلاكمش تخيخوا من هاد البحر وديروا بناقص؟ زعما الخبز ما كاينش غير في البحر، زعما كاين في حوايج اخرين. الناس ما عندهاش فين تمشي، راه صافي عندها هذاك البحر صافي، الا ما عندهاش. ولكن نتوما واش كتكونوا شادين هازين الماتيريال ديالكم غاديين للبحر، واش غاديين مخيخين طالع عليكم الدم على ذاك البحر، ولا غاديين؟ شحال من واحد دابا مع الصباح كيفيق كيهز حوايجو وكيقول هذا النهار اليوم ما حاماش نمشي، بحال اللي غادي لشي محكمه غنتحكم، ولا شي واحد غيعدمني ولا شي حاجه. ياك طالع عليه الدم من دارهم، طالع عليه الدم من هذيك الخدمه، ما كيبقاش شي واحد حامله. وشنو العائلات في الفيلاج اللي نتوما عايشين فيه، العيالات مثلا الوليدات الصغار لما كيهبطوا الرجال ويتبعهم ثاني العيالات كلشي كيهبطوا تما، كيلقطوا شويه الربيعه كتخرج هكا الفلوكه، القارب اللي كيكون مشارجي هذيك الطحالب كيطلبوه كيقول لي عطينا شويه الربيعه. ما كيغطسوش معكم العيالات؟ كيغطسوا العيالات، ونفس المشاكل اللي عندكم نفس المشاكل اللي عندنا هنا عند العيالات. عمر شي وحده في الغطاسات غرقات؟ لا شي ما عمر ضاعت لنا شي امراه، غير كيهودوا هما كيخدموا برا، ما كيخدموش لداخل. ما اللي كنخدموا لداخل. شحال ديال الوقت كتكونوا في تحت الماء السي عبد اللطيف؟ الوقت باش كنبقى هابط حسب على ساعه ونص باش كنعمر هذيك الشبكه هذا نطلع. كديروا ساعه ولا ساعه ونص وكتخرجوا شويه وكترجعوا عاوتاني؟ لا، ما كندخل، كنطلع للفلوكه، كنماطلو هذاك الربيعه كيشدها من عندي، كيطلعها كيعطيني ثاني الشبكه اخرى، كنهود ثاني على ساعه ثاني عاد يشوفني هكذاك. انا كنمشي مع التيو، عندي التيو هنايا في داري، كنمشي معاه كنبقى غادي معاه حتى كيبان لي الفلوكه كحلال مع ذاك عاد كنطلع عنده، عاد كنماطليه الشبكه كيشدها من عندي، كنهبط كندخل من 7 الصباح كنخرج حتى 7 العشيه وحنا تحت الماء. ما كيخوفكش البحر وهاد التماره وهاد العذاب والشقه اللي انت فيه؟ انا قنعت منه، مابقاش بغيت نولي. انا شي عام دابا قنعت منه، قنعتي منه؟ خفتي منه صافي، خفت منه. وزادت عليا هذيك المشي اللي مشى هذاك الدري صاحبي، هذاك المختار صاحبي مده 8 سنين مسكين، خلى دابا 3 وليدات ومات مسكين، مازال باقي دابا مفقود، مازال كيطالبوا على الجثه ديالو، مازال ما لقاوه. انت هاد صاحبك كنتي ما كتفرقش انت وياه 8 سنين وانت خدام معاه؟ انا معاه في الداخله، يعني خوك هذا ماشي؟ تلاقيت معاه في الداخله وتلاقيت معاه، جمعت عينيك غير غروب الدموع دابا كتفكر المختار. فكرت مسكينه اش غدير دابا كتفكر اللحظه اللي كيشير عليكم هكذايا. هذيك اللحظه ديال اللي ضحك هذيك اللي زادت عليا انا. مسكين خلى وليداته ومرته كتبكي والدنيا عمرت العيال، مرا حامله صعيب داك الشيء عندنا تما في ديك المنطقه، وضاغطين علينا اللوبيات بزاف. دابا هاد الربيعه انا كتباع ب 150 درهم 200 درهم الكيلو باش كتمشي. حنا كيجيو عندنا عبروا عندنا ب 8 درهم 9 درهم باش كيعبروا من عندنا. نتوما النهار كله شحال كتطلعوا من كيلو؟ النهار كله يلاه كتجيب ديك 100 كيلو 90 كيلو. كتحيد من الكاشطي، تحيد من المصروف ديالك، تحيد من ما كتبقى تعطي للدار، تعطي للوالدين. والمصيبه ماشي حتى قضيه الفلوس، كما قلتي الناس تيتهزوا الشواكش وتهبط، ولكن شوف يرجع ولا ما يرجعش، وشوف الظروف. واخا